شو عم يعمل انوار كل هالوقت بالمطبخ؟ بعت له الشاب يناديله. ها؟ ليكو اجى. اهلا ابو جود. شبك؟ صاير معك شيء؟ لك انت واحد ما بتستحي. شو صاير لك؟ شو صاير لك انت؟ لك شو صاير لك؟ فهمني ليش هيك عم تعمل؟ بعد عني، بعد عنه، بعد بعد عنه، ممنوع حدا فيكم يقرب، مفهوم؟ لك شو صاير لك؟ فهمني. بعد بيك ولا بيك مجنون. بعد عنه، بعد عنه، بعد عنه عم بقول لك. جود، هي اختها لرزان، اوعك. لك انت شو صاير لك؟ جنيت؟ ليش هيك عم تتصرف؟ شوف جود، انا رح اروح اقعد على هديك الطاولة وبدك تجي تحكي مثل البني ادمين، ولا ما رح اسكت لك. تحكي لي يا صاحبي شو صاير معك؟ انا سابقك.